ليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا، اليوم رجعنا لكم فيديو جديد او فلوج جديد. اليوم بغينا نخرجوا لكم ما مباش خرجنا حنايا، غادي نبقاو لاصقين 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 حتى تخرجنا حتى تخرجنا. نبقاو نقولوا يا ماما خرجينا من سيف. ما قلت لكم دابا تبدلوا هذا الفيديو 100000 لايك وابوني وسبسكرايب ونخليكم مع الفيديو. ايوا يما خبر ما تحسي ما كنتش عرفتي. دابا يا عبد الصمد هو اللي كيصورنا، ما عرفتو كاع واش مسح الكاميرا ولا لا. هنايا كيصور راسو قلت لك عندك يكون كيصور راسو. شوفوا هاد المشاكة هادي، شوفوا هنا في يوتيوب، شوفوا شحال مشاكك، شوفوا هادي مقطع، هي هادي الحقيقة. هادي باقي جلابة لابسة فوق هاد المودية، جلابة لابسة فوق هاد جلابة هو بودي ضحك غير بحال. شوفوا هادي شحال مشاكك، والسروال الخاشية في البودي، السروال السروال كبير عليك وخاسية في البودي. شوف كيف انا دايره قرينات، نقول لكم تاع دايره قرينات اللي كنجلس طلعت انا. قبل ما نبداو هذا الفيديو هذا ما تنساوش ديروا لي لايك وتابعوا القناة باش تشوفوا اي جديد حنا كنديروا. وخليكم على الفيديو، غادي نديروا ماما الشوها باش تخرجنا. يلا نقولوا خرجنا. ولكن كان عنده واحد الشرط، ولا عرفتوا شنو هو هذا الشرط؟ هو غادا نغسل المواعن، كان واك يدير المواعن وطبيعه العاد وطبيعه الحال انا غسلتهم باش تخرجنا. ولكن قلت له فين غادي تخرجينا؟ قالت لي غادي نخرجكم غير في الزنقه تبقاو تدوروا بحال شي حماق. ولكن انا غادا نقنعات تدينا تدينا نلعبوا في طوبوكو حماق. شوفان غادي انا باغا نمشي نلعب في طوبوكو، غادا نقنعها انا ما كيزلقش كيزلق. امشي انا غير في صندلة الصباع، ما عندي مشكلة هنايا. انا مش عارفة هي من بس انا مش عارفة ويلي انتي تنجبد فلوسي باش نشري باش نشري بيها بطاطا وهداك عشري بيها البطاطا. انتم عارفين ديما الاكلة اللي غادي نشري بطاطا والغلالة، ولكن قال لك يا اما غادي نشري بطاطا يا اما نركب في هذيك اللي ب 10 دراهم. انا غنشري غلالة خوافه عبطات في الدروش. هي مرام خوافه هي مرام. انا كنخاف، انا كنخاف بعدايا من الدروس، وقام كنخاف من الاسانسور. اكثر الاسانسور قام كنخاف منه، واكثر هي الدروس كنخاف منه. بغيت نركب انا في طوبوكو اللي ديال البحر، ولكن ما مبغاش تخليني. قالت لي انت راه كبيره كبرتي، قالت لي كاع ما غادي يخليك. قالت لي الا خلاك بعدا قلنا دخلي. وانا قولي انتم شحال لكم من المترو؟ انا في مترو فاصله 55 مترو و55 هو حنا نشوفو واش غيخليك. شوفو واش غيخليك تطلعي ليها ولا لا، واش غيخليك تطلعي ليها ولا لا. ركبت ما نعرف كنت انا وركبت، ولكن كاع ما زلقاتني. كتزلقش مزيان كنت حط السروال كتزلقهم باش تزلقهم. نجلع كانت ركبت فيها وقعت لحالك الوزبه، كتحط راسها تما. وفي الاخر خرجنا ما كملناش اللعب، مع دخلنا مع خرجنا ما رجعيناش صافي حاليته. وانا شوفوا انا عندي نص بيض ونص هنايا بيض وهنايا كحل. شكرا لكم بزاف على 1000 مشترك في الانستغرام وصلت ليا. ليس
اخنا ما عرفتش نطلع هادشي قلت لك بعد خاطرنا. بقيت عاوني ناجلة معاك صافي اجي عزي من عزي اللي بغيت عزي اللي بغيت صافي عطيتك يسخنها عليك ورا بنتي الطالب الله يسخن يسخنها لك ويدير لك الملحة راما رامو ما علاوياش بالعكس هي بجوج درهم اللي لاوي ولكن توقع ما ما ضختيش هلا ما ضختيش ما ضختيش عجباتك نجلاء ما تختيش ميسا ميسا بقى حيره مع الكباله هذه لاويه يلا تمشيو تما تمشيو للاخرى ميسا ما خلاوها تركب في بلاصة خلاوها تركبها في هادي ياك انا موسيقى نجلاء صافي ساليتي ماما يركب معنا تحت ها تمشيو للدار لا فين بغات تركبي هذوك اللي لقيتها الطوموبيل اللي هذوك زعما يسكت شحال مالك معي تحت انا يرب فلوسي لا معي تحت هو اللي سمعت فلوسي فلوسي يقول ما عادش عندها لا 10 درهم فضحانه قال له واخاك ما يركبوش معايا انا ركب معاك اذا انت تركبي مع مرام لا لا ركب مع مرام والله ما تركبي معايا مرام غادي تدوز عليا ياك غادي تدوز عليا فين غادي فين يلا غي دور حيدي حيدي خليها الدور يلا دوري مرام ميسا كتسبقني
يلا تبعوا ميسا تبعوها. لحقوا لميسا. ما عرفتيش ليا قولي واه زيدي دابا دابا احنا غادي راجعين للدار والليل هذا وصافي لعبنا معيناش معيتوش لا لحقاش لعب كاع ما كيعجبوش رجعوا تلعبوا ما راه طالع عليا الدم علاش طالع عليك ها قالت لك هذيك هذيك الطوموبيل اللي ركبت فيها قالت لك ما كتكسيريش بزاف لا كتبقى تطلع اصدقائي حتى لعبات وسالات حتى يخشى الفلوس وطيلة ولعبات وسالات شنو شنو بغيت نشري شي حاجة أخرى قوم كتنشري هذا بغيتي تشري شي حاجة أخرى؟ مابقاش عندي الفلوس ماما ريلي راه عندك واحد الفلوس جوج دراهم لا نشري حاجة نشري بها طونكو ديال درهم لا نشري سيروا من هنايا هيا قربنا للدار بقات غاد الطاولة هادي بقينا حتى الليل شتيها أخرى عامرة غنخليو نجلة هنا ونمشيو ها؟ لا تبقاي هنا؟ لا حيت فيك بسالة كتبقاي تبكي مش عارفة.